Hello guys، welcome back to my channel. انا صراحة فرحانة بزاف حيت غادي نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا والسعادة والتيسير وشي رزيق يكون زوين بحالكم. ما علينا، بما انني سولتكم في انستغرام واش ندير لكم makeup haul ولا glow up، واختاريتو glow up. هذاك الشيء اختي مشيت تقديت لك هادشي هذا من مرجان باش نوريكم ال produits اللي غادي نديرو بهم glow up. ولاي وحده كتفرج فيا دابا وعكزانه، نوضي تكسفي على الحالة وديري glow up وديري الماسك لشعرك ووجهك وحيدي الزغب، باش ان شاء الله في العيد تكوني هكذا كتبري، واخا ما تمشيش للصالونات، حيت حتى انا الصراحة ما غاديش نمشي لشي صالون، غادي ندير كلشي لراسي. اختي انا اصلا ما عنديش الجهد اللي غادي نمشي ليلة ديال العيد ونبقى نتعاطى مع الكوافورات على النوبه. نوريكم شنو خديت وما نساوش الاثمنه حتى هما. اول حاجه، بزاف ديال البنات كيسولوني على هاد الصباغه هذه من Garnier. الصباغه هي اللي كنصبغ بها les racines ديال شعري ديما. هذه من Garnier، رقم 9.1، ثمن 35 درهم. المهم الصباغه ديال Garnier رقم 9.1، حتى رقم 8 حتى هي مزيونه. خديت هاد الماسك هذا ديال الرجيلات ديال بابايا، 28 درهم من مرجان. وهاد dentifrice هذا السلاليه ديال Crest، صراحة مزيون بزاف، هذا مبيض والله الا تواعر. بنات، انا شحال هادي قبل عامين كنت عامله blanchiment ودابا مشى ليا، ولكن ان شاء الله غادي نعاودو غير يقرب الصيف. المهم كنقضيو دابا بهذا زوين، je pense prix ديال هذا 30 درهم. وطبعا غير كنشوف الصيف بدا كيقرب، شهر 4 5 اللي غادي نبقى نخرج بهم بالصنداله وتشينكلا، كناخذ كينتا حيت انا كنتسلخ بزاف من رجلي. المهم كينتا، وخديت حتى هزيت الورد من مرجان، زيت الثمن ديالو 20 درهم وهذه 19 درهم. دابا كينتا وهزيت هذا ديال الورد، غادي نديرو بهم واحد الماسك واعر البنات، غادي نبارطاجيه معكم. خديت هذا المقاس ديال الحجبان باش نصاوب حجبان، هذا 20 درهم. وطبعا اللي بغيتي تكون فيها الريحة بحال ديال les bébés، ما عليك غير بجونسون، 25 درهم. وخديت هاد الصابونه ديال Dove بشي 7 دراهم يمكن. خديت هادو خلايل ديال الباتشا، غادي نديرو بهم ال roll. خديت غير داكشي اللي ناقصني، اما التباقي راه عندي في الدار، فهمتوا ياك؟ اصلا احسن حاجة الحلاوة ديال العيد هي داك ال glow up وانتي جالسة في بيتك، السناكات ديالك حداك، كتفرجي فيا ولا كتفرجي في شي واحد عزيز عليك، وانتي كديري glow up، تقدي ضفيراتك، شعرك، ديري ماسك ديالك. واو، احساس جد جميل، يا سلام. المهم انا وريتكم دابا شنو شريت، غادي نمشي نفطر وموراها غادي نبداو glow up ديالنا. الحمد لله. المهم غادي نجيبو هاد الشيء هادي اللي كنصبغو بها الشعر وهاد الطاسه هادي. المهم هادشي كيجيو matchy matchy. دابا انا كنعمل هادشي هذا حيت اصلا راه انا مزروبه، تعطلت. خويو هادي، هذا نخويوه هنايا هكذا، نخلي واحد شوية هنا، بصح نقول لكم علاش. وغادي نجيبو هذا. How long can you hold until your breath falls? نخلطو هادشي هذا مزيان مزيان. I second guess you, I second guess me, I second guess I'm so excited، توحشت نصبغ الشعر. دابا غادي نفكو الشعكيكه هادي ونقسمو الشعر، صافي. Cause we are so free and in this moment. دابا سرحت شعري مزيان. Closer, but don't hold your breath. دابا مزيان بما انه صبغنا هادو. Violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what. غير هكداك، صافي. هادي. عرفتي كيفاش كنبان؟ ما ديوش على ضفراني حيت وليتهم بالصباغه، ولكن دابا شي شوية غادي نسكسفو عليهم. علاش قلت لك خلي شي شوية من هادو؟ ماشي حجبان كحلين وشعر زعر، هادشي عمرو في حياته ما كان، حتى في l'emballage عمركم شفتوا شي وحده حجبانه كحل شعر زعر؟ نبداو نقيو. شفت بزاف ديال البنات في تيك توك يهضروا على واحد الوصفة ديال البيكيني زوينة بزاف، كيعاودوا عليها، فيها كينتا وزيت ديال الورد، كتحيد التصبغات وكتفتح اللون ديال ديك المنطقه، كتخليها baby pink. So come closer to me. Come a little closer. الريحة ديالهم مزيانه الصراحه. Until your breath fall. It's been too long now. I think that I'll. Fill my cup, put some nigga in it. صافي البنات، دابا جبرتوني كملت 45 دقيقة ديالي. غادي ندخل ناخذ واحد التحميمه فعلا تاركه وغادي نرجع لكم. واخيرا ساليت الدوش ديالي. شوفوا طاح لي السر الصراحه، ما علينا. عملت فيها تبريمه مغربية فيها شي 14 عشبه، صابون بلدي، scrub، gel douche. مهم حسيت راسي خفيفيت خفيفيت بزاف. شوفوا لي اللون ديال الشعر كيفاش خرج زوين، حبيت. المهم غادي نصاوب شعري ان شاء الله حتى نغدا. دابا غير غادي نشفو مشي يبان لكم اللون، حيت دابا الساعة 11:45. فاش غادي نجي نسالي غادي يكون الوحدة جوج ثلاثة. المهم غنسالي وحدة 3 ديال الليل. صافي حتى نتسحروا ونعسو نيشان. So come a little closer, but too long now. I think that I want a second guess you, a second guess me, a second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. قوصوا عليا. دابا انا ما بغيتش نقصص من الطاوله، عرفتوا، بغيت غير نقي وصافي. So come a little closer, but don't. المهم عدلت حجباني، نقيتهم شي شويه. بقى ليا غير نحيد هاد الشعر الوبري ديال الوجه. طبعا زيت جونسون. Your eyes down. Remember that time you gave your heart to. Remember that time when life was like a dream. You know what I شو عندي الشعر pink، والله الا انت pink. شوفوا، وقيلا هادي البقية ديال ال fard à joues. وقيلا. اش ما دوشتيش الشيخ؟ ما خصنيش وجهك مزيان. والله الا غسلت مزيان. دابا غادي نحيدو ال moustache اللي ما عنديش. دابا. شوية وغادي نضفروه، ياك؟ نعدلو الضفيره ديال 6. We can find a city, within our company, within our company, within our company. هذا نديرو حتى glow up لعويناتي، مالو ما يستاهلوش. سبراي ديال Victoria's Secret. يلا انا بدلت البلاصة حيت عييت. هادشي غادي نقاد خيراتي هنايا. هانتوما ضارب حطات الويل خارج في نصيب، بغاني انا نبغي يا حبيبتي يا مسلم. حبيبي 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 يا نور العين. بيلا نادم ضرب حطات الويل خارج في نصاص الليل. Second guess me, a second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment. المهم شوفوا كيف جاوني الضفيرات، حبيت. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. تخيلوا معايا دابا 3 ديال الليل وعاد خصني نقصر ونمونطي هذا الفيديو باللي طويل بزاف، وغادي نعدل هذا الماسك هذا وانا كنمونطي وصافي.